السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين، يا رب تكونوا بصحة وسلامة. طبعا مقطع فيديو جديد وسريع، وهو طريقة سهلة والكل يعرفها، بس اكو ناس ما يعرفون فيجون يسألوني، فحبيت انزل شرح. طبعا قبل لا ابدي فيديو راح لك وانت وياي، اشترك بالقناة وخلي لايك للفيديو. وشرحنا اليوم شلون نخلي ما حد يقدر يتصل علينا بالتليجرام، يعني نحظر الاشخاص بالتليجرام او نحظر الكل. اولا تدخل على الخيارات، بعدين تدخل على الاعدادات، الخصوصية والامان، المكالمات. هاي مكالمات، تجي هنا تقدر تخلي الجميع، هنا الجميع الكل راح يتصل عليك، هنا لا احد، وتنطي صح، يعني هنا ما حد راح يقدر يتصل عليك نهائيا. هنا جهات الاتصال الخاصة بي، مطيك خيارين، دائما اسمح ولا تسمح ابدا. يعني هنا دائما اسمح، مثلا تجي هنا تخلي الاشخاص اللي تسمح بهم يتصلون بيك، والخيار الثاني هنا ما تخلي الاشخاص اللي تحددهم يتصلون بيك. طبعا هذا شرحي سريع، واللي يسألوني اغلبيتهم يجون يسألوني، وحبيت انزل هذا الشرح. تحياتي لكم، واشتركوا بالقناة ولايك الفيديو، ومع السلامة.